ماما مايونيز تاعك شحال بنينه. سلام البنات، هذه بنتي كل ما تجي دير la mayonnaise تاعي فوق البيتزا ولا ديرها فوق كاش حاجة، باش نقول لكم تموت عليها. donc اليوم جبتكم وجبت لكم الوصفة تاعي السرية السحريه اللي تجيني للدار يقول لي كيفاش راكي ديري هذه la mayonnaise، ورينا la recette. اليوم جيت نبارطاجيها مع صحاباتي. donc شوفوا، احكموا زوج حبيبات بيض، d'accord، وديروا كمية تاع الزيت. انا هنايا الزيت نغطي به البيض parce que من بعد راح نزيد. شوفوا البيض وغطيته بالزيت، نضرب نضرب نضرب. شوفوا مع الاول تعرفوا la technique، ما تمشوش ال batteur حتى تطلع باش تبداو تحركوا فيه. donc تبقاو تزيدوا في الزيت بشوية بشوية حتى تعقد لكم مليح مليح. لازم تولي genre عاقده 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 عاقده، ومن بعد تيك نروحو نمشوها ب les autres ingrédients. هنا زدت لها la moutarde وزدت لها شوية تاع fromage tartine normal، قيس زوج حبيبات، نزيد لها شوية حليب. شوفوا انايا هنا راني معمره كاس غير زوج صباعتين حليب، ما راحش نستعملو كامل. من بعد نوري لكم القوام كيفاش راح يجي. هاد la mayonnaise البنه تاعها والسر تاعها صدقوني في الحليب، d'accord. هنا درت لها شوية les herbes de Provence ودرت لها شوية خل. الخل استعملوا على حساب الذوق. انا اصلا كي كون نخدم فيها ندير ندوق باش نشوف est-ce que حماضت ولا مازال ما حماضتش. انا نحبها شوية حامضه، نتيا اللي ما حبيتيهاش حامضه ديرلها شوية تاع الخل. هذا ما كان. وشوفوا انا toujours نخلي هاد القراعي تاع الخل، هما هاد la marque كامل تعرفوها، نشلهم نغسلهم ونخبيهم، يعاونوني بزاف في ال mayonnaise، surtout اللي عندها وليدات. donc شتي fermoir تاعها طلع ودير، ونخلي bien sûr هاد القراعي تاع les boîtes هادوما البلارات تاع هذيك الشوكولا اللي نحبوها بزاف، بلا ما نسيتي le nom. donc نخليهم نخبي فيها l'autre quantité. شوفوا القوام تاعها تجي سايله، ما تخافوهاش هكا مع الاول parce que الزيت يجمد لكم شوية. donc هنا راني نفرغ فيها بهذاك اللومبوط، نفرغها كامل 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 كامل. واش نقول لكم، هاد la mayonnaise ديريها فوق شلاضه تبنن الشلاضه، ديريها فوق البطاطا المغليه تبنن البطاطا المغليه. alors لا كديري زعما خضرة هكا مفوره وديريها من الفوق، والله ما تنشبع وما تشبعيها. وشوفي une fois ديريها مرة تعودي ما تزيديش تستغناي عليها، impossible. donc شوفوا الله يبارك شحال دارت لي، و l'autre quantité نروح نديرها في هذه البلاره و bien sûr في ال frigidaire parce que السخانه. وهذه هي، شفتو ما درتناش بزاف مقادير، زوج حبيبات بيض، نص كاس حليب، الحليب façon على حسب القوام هو الصح، مغرف la moutarde، شوية ملح على حسب الذوق، زوج سنينات توم، شوية خل toujours على حسب الذوق، والملح والفرomage. وشوفوا شحال تخرج لكم une bonne quantité تاع نقول لكم يعني une semaine هكاك ولا بالك 15 يوم وانتو تاكلوا فيها كي الحسنة. وشوفوا شحال بنينه، انا نكذبش عليكم نديرها partout ونمشيها مع كلش. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، ما تنسونيش ب j'aime، اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. سلام.